موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. وما تدخل Rocket League يعني يطلعوا لك شيء، يعني what is this، what is this Rocket League. حسبي الله على استغفر الله، بس راح ال item shop، حط كود VSL. حسبي الله عليكم، والله ما اخذه، حسبي الله ونعم الوكيل. راحت فلوسي يا شباب، لا تنسون ال like، لا تقصرون بالدعم جد يعني. اوه نوافي سيارة جديدة، والله غالي ترى 75 ريال، والله غالي 20 دولار شباب، راحت كل شيء لعيونكم هون يا شباب. بسم الله، حط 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 كل شيء، حط لعب هذه السيارة. بسم الله ما شاء الله الكريم. لا ومعنا 1000 credit، الحين معنا 1500. يا ساتر يا ساتر. هذا ال item shop VSL شبابي. بسم الله، 14 يوم، لو بغينا نشتري شيء نشتري من هنا. خش على ال comp 2 v 2. اذا وصلنا Diamond 3، Division 2 او Division 3 راح نوقف اللعب. Let's go. تكفى خوي، great pass، بس سيارة جديدة. لا جايني بال Nissan GT-R، افضل سيارة عندي يعني، بس من ناحية اللعب يعني مو دائما افضل سيارة. جاي متحمس شبابي. ايوه اعطاه assist خوينا. يو close. والله اني داري اني يوم خش من البداية وانا داري انه بيجيب العيد، يعني خش على كورتي ليش؟ جول جول. Nice. لا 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 تكفى، لا تكفى. الله قهر. جولك. Nice shot. يجي والبليد. حلوة. Okay جولك. Nice shot. جابوا العيد وجبنا العيد وكل جاب العيد خلاص. الوضع الحين شكله اهداف الى بكره، شكل المباراة بتنتهي اقل شيء 6. Great pass. والله السيارة طيرانها صعب، والله انه صعب جد جد. اخذ boost عندهم. اوه nice. والله العظيم اني ما ادري ايش قاعد يسوي خوينا، حرفيا يوخر على الكورة ليه؟ تكفى روح. اخيرا شات كورة، اخيرا شات كورة. Shoot. تكفى تكفى جولك، والله لو ما تسجلها. Nice. ما حطوا لنا save مني، هاي ما حطوا assist ولا save ولا شيء. جاب العيد، جاب العيد السيارة النفاثة. Nice. الحمد لله يا رب، الحمد لله. يوه والله بغت تجي، ما قصرنا. الحين لازم يجينا rank up على ذا ال game. طيب اعطونا Diamond Division 4، Division 4 بسرعة. Diamond 3 Division 2 صديق، يعني شكله champ من ذا الحلقة. مو هدف الله. يو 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 يو. Look at your score mate. الله خذلني خوينا، خذلني. جول. Yes يا شيخ، الحمد لله الحمد لله. انت تستطيع يا خوي. اجربك يا خوي تكفى. يو يا سيف، لا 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 حرام. يا ساتر والله قهر، والله قهر، ما وزنت صح. ان شاء الله هدف. يوه تكفى لمسه ثانية يا عيني. والله العظيم خوي شكرا، يعني صح انك شطفت كثير بس هذه تشفع لك، والله تشفع لك يعني. يو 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 يو. يا ساتر يا ساتر، السيارة جديدة ودينا double touch. Nice والله nice. جول. حلو حلو الحظ. لا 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 مستحيل لو جت. يو ساتر. يو يو يو. والله شكرا يا اخوي، الله شكرا. GG well played. لقينا ال division اتوقع او ديفيجنين، والله ما ادري، خلينا نشوف. الى 2. حلو حلو حلو. بسم الله وعلى بركة الله. ضبطنا اعدادات، سوينا كل شيء خلاص، ان شاء الله الامور طيبة الحين. Oh shit. Here we go again. Nice shot. تكفى لمسه يا اخ، حرام عليك. Oh my god. يوه nice، والله العظيم بغيت اضيعها بعد من القمطه. يوه great pass عشان نقرا لانه قاعد يصدم قبل شوي. سوي تصدم خوينا، روح شوف احتفالية ترى شاريه فلوسي يعني. Okay لا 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 لا. Oh my god. ان شاء الله هدف. يا ساتر. Okay جاني lag، ما بوقتك يا شيخ، تكفى ما بوقتك. الله اخر 10 ثواني جيني يا اخي، يقطع ام القهر. هاي الجلطة يا خوي، يا اخي الجلطة. What؟ هذا دائم كذا يفيك على انه ما ادري ايش كان يسوي. تكفى خوي. Shoot روح nice shot. ايه يا شيخ، من شفت اسمه حسيت انه لعيب، ما ادري ليش. GG well played، nice game اخيرا. Division 2. Okay رجعنا لل division 2. طيب ناول يا غريب اقسم بالله. العب معك والله العب معك. روح روح، المرمى مفتوح قدامك، روح. اشوى nice shot. بس والله ببساطة، والله ببساطة. شوف الاسيستات ضيعها كف من الاخر. هيا تعال هيا تعال هيا تعال. روح خوي، الله فضلت لك المرمى يعني، لو ما تجيبها box. Nice shot nice shot. والله العظيم اسيستات من ذهب، اسيستين والاول بعد مني، بس ما احسبه. Nice shot، والله العظيم game اسطوري يا ساتر. حتى صار في هدفي وما قلت شيء يعني. Nice nice والله nice، جلدناهم جلد والله، والله بحق يعني ما تطلعون بدون ما اسجل ولا هدف. Score 500. ان شاء الله هدف. يوه والله close يا عيني. ان شاء الله ما يجيبون ولا هدف ان شاء الله. جولك nice والله اسيستات، الله اسيستات يا بين بالله اسيستات. يو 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 والله العظيم اتعب على ذا ال game يا شيخ. اوه close one. يوه والله العظيم جلد، اقسم بالله جلد يا ساتر. والله افضل حلقة، افضل حلقة من جلد، جلد مو طبيعي اقسم بالله. حلو division 3، حلو حلو حلو. شوف نقدر نوصل ال champion ولا لا، اذا وصلنا شيء اسطوري بيكون. وش فيك علي يا خوي؟ انا ما ادري ما يشوفني ولا ايش. Okay nice، الحمد لله انه جاب العيد. نيوف عربي كفو والله، عشان نشد حيله. لا لا عشان تشد حيلك والله، والله عشان تشد حيلك طعم القهر. Nice nice shot nice nice. كويس انه خش معه. ان شاء الله هدف. يو يا خوي nice والله، والله نيوف اسطورة، الله اسطورة. خلهم يتطقون مع بعض. Nice والله اسطورة يا شيخ، والله اسطورة نيوف. اذا تشوف المقطع الله اسطورة. خلونا نشوف ال rank. IV champion في الطريق باذن الله، ما راح ننهي الا داخلين champion خلاص. يو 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 يا ساتر يا ساتر، جريت باثنين كذا. okay الاول كان صعب انه يطقها، بس الثاني ما توقعت صراحة. خمسة. Great يا شيخ، great pass. مع اني خربت عليه، صححت غلطي اني جبت هدف يعني. انا بخلص البوستات اللي عندهم، اصير معهم boost اذا تقدموا وهجموا علينا. ان شاء الله هدف. يوه الله استقعاد، اقسم بالله استقعاد، معليش يعني. وما اتوقع اني اطير وراها على طول. لا تقول لي مو بهدف. اشوى الحمد لله. انا يوم طق سيارتي توقعت انها لف الكورة، الحمد لله. لو في boost هذا بس. Nice shot. مرحبا شباب، كيف الحال؟ حلو الهدف سلكان، حلو nice shot. الله ان شاء الله ان شاء الله champion باذن الله. Forfeit وكذا يوه champion division 2 بعد. طيب يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. الامانة انا استمتعت، ايام جميلة جدا جدا. مقطع ما ادري كم بيصير مدته. لا تنسون كود ال item shop VSL عشان نعوض الخسائر اللي راحت ذا المقطع يعني 75 يعني. طيب يعطيكم العافية، ان شاء الله استمتعتوا ونراكم على خير في امان الله. سلام.